الكرة الأرضية لها ملايين الأسرار، وكلما تقدم العلم كلما أصبحنا على يقين بأن الأشياء المبهمة على الأرض هي أكثر من الأشياء المكتشفة. وهناك العديد من الأسئلة إجاباتها مهمة لتاريخ البشرية منذ آلاف السنين. إحدى تلك الأسئلة ولما لا إحدى تلك الألغاز هي تدور حول سفينة نوح. هناك مجموعتان، قسم يؤمنون بالطوفان وقسم لا يؤمن، والمجموعتان لهما التفسيرات حول إثبات معتقداتهم. الكثير يشكون بأن طوفان نوح فعلا قد حدث وقد رست سفينة نوح على جبل أرارات، وهناك الكثير ممن يؤمنون بطوفان نوح ورست السفينة على جبل أرارات، لكنهم لا يصدقون بأن الله كان قد قرر إنهاء الخليقة، وأن ما حدث كان يجب أن يحدث، وأن الله حذر الجميع. لكن نوح هو الوحيد من شاهد وسمع، لأنه كان يؤمن بالله. نحن ليست غايتنا أن نبحث ونجد إجابات مختصرة ومقنعة. نحن سنحاول أن نكتشف ونقدم كل وجهات النظر الموجودة والمتاحة أمامنا على طرق الباحثين قررنا أن نتابعهم. في الكتاب المقدس مكتوب: في 27 من الشهر السابع السفينة رست على جبل أرارات. هذه الجملة المصيرية أصبحت بمثابة الحكم لتاريخ البشرية. في كل العالم بدأت فكرة البحث عن سفينة نوح فوق جبل أرارات. استحدث علم سمي بعلم السفن. أعداد كبيرة من البشر كرسوا حياتهم لذلك العمل. الكثير خاب أملهم من العمل، والكثير فارقوا الحياة بعد أن كانوا على يقين بأنهم شاهدوا سفينة نوح، وتلك فعلا فوق جبل أرارات. نحن عندما كنا فوق قمة الجبل كنا على أمل أن نجد سفينة نوح، لكن بالنسبة لنا كانت مجرد طرفة. بعض أفراد مجموعتنا سألوا الدليل: كيف يمكننا الوصول إلى سفينة نوح؟ والدليل بكامل الجدية أجاب: أن الطقس غير مناسب، وكذلك الوجهة ليست من هنا. المرة القادمة عندما تأتون أكيد سأصطحبكم إليه. نعم، الكثير مقتنع بأن سفينة نوح رست على جبل أرارات. من أين ولدت هذه الفكرة؟ الإجابة مؤكدة وغير قابل للجدل، ويشهد عنها الكتاب المقدس، ولكن القليل يعلم بأن البعض بحثوا عن السفينة في أماكن أخرى. لماذا؟ لأن هؤلاء لم يثقوا بالكتاب المقدس. بالكتاب المقدس مذكور بأن سفينة نوح رست على جبل أرارات، وفي هذه المنطقة هناك مئات الجبال. شهادة الكتاب المقدس صريح جدا: سفينة نوح رست فوق جبل أرارات. ماذا سنفهم من جبل أرارات؟ بشكل مؤكد نحن نقرأ في العهد القديم تحت عنوان أرارات. نشاهد كل أرمينيا جبال أرارات، مملكة أرارات، وجاء اسم أرارات من الكتاب المقدس كتسمية لأرمينيا. وأخيرا، أين هي سفينة نوح؟ فوق جبال أرارات أم في مكان آخر؟ في أساطير وقصص كل الشعوب توجد شهادات حول سفينة نوح والطوفان، وكل تلك الشهادات تشير إلى أماكن مختلفة لموقع سفينة نوح. الكتاب المقدس يذكر فوق جبال أرارات، والقرآن الكريم يذكر فوق جبل جودي. من خلال البحث بين المصدرين نكتشف معلومات قيمة. جبل أرارات يعتبر أكثر مقنعا لأن كل البحوث والدراسات والتنقيبات مرتبطة بهذا الجبل. جبل أرارات في تركيا، معروف باسم أغريداغ،
ومعناه جبل الألم. جبل جودي أو كما يقال بالأرمني كوردباتس أرارات، ذكر بالقرآن الكريم بأن سفينة نوح رست على جبل جودي، وموقع جبل جودي 320 كيلومتر جنوب جبل أرارات، وعلى مرأى من الحدود العراقية والسورية في منطقة أرارات أو منطقة أوراردو التاريخية. وحسب آخر المعطيات ارتفاع جبل جودي هو تقريبا 4000 متر، ومن قاعدته ينبع نهر دجلة، كما يطلق عليه أيضا اسم جبل كاردو، جبال كرديان وجبال كورد. وفي التدوينات السماوية والآشورية يدعى نيبور أو أراردو. المهم يمكن أن يذكر في السابق بأن هذا الجبل أيضا كان يدعى أرارات. ليس من الصعب التسلق على جبل جودي، لكن لم تحصل عليها أي بحوث أو دراسات جدية. يوجد جبل اسمه جودي، وكذلك يوجد جبل اسمه أرارات، ومن المحتمل أن يكون الجبلان هما نفسهما، لأنه كما مذكور بالكتاب المقدس الجبلان يقعان في المنطقة والاثنان اسمهما أرارات. من الأرجح الكتاب المقدس والقرآن الكريم الاثنان يتحدثان عن نفس الجبل. الأسطورة الأرمنية تقول بأن جبل أرارات وقمة ماسيس هي القمة التي رست عليها سفينة نوح. وأسطورة وادي الرافدين تقول بأن كوردباتس أرارات أو كما مذكور بالقرآن الكريم جبل جودي هو الجبل الذي رست عليه سفينة نوح. وفي كل الأحوال لا يجب أن يكون هذا موضوع جدل، لأن هناك معتقد كبير كان منتشر في عموم آسيا، وكان معروفا بأن أرمينيا تعتبر أرضا مقدسة وأرض بداية البشرية ما بعد الطوفان. أن ديوري بينار كان على يقين أين هي سفينة نوح، لأنه شاهد شيئا شبيها بسفينة ضخمة منذ عام 1959 عندما كان يهيئ خرائط للمنطقة من الفضاء. الموقع كان على مسافة 30 كيلومتر قرب الحدود الإيرانية. وبعد الاكتشاف مباشرة تشكل فريق من الأمريكان والأتراك، لكن التنقيبات لم تتحقق لأنهم اعتبروا المشهد معجزة الطبيعة، وبمرور الزمن تناسوا القضية. منطقة ديوري بينار نحن تعرفنا عليه عن قرب بعد النزول من جبل أرارات، وفي اليوم التالي مباشرة توجهنا إلى المركز العالمي للسواح الخاص بسفينة نوح الذي يبعد 20 كيلومترا عن مدينة بايازيد. في هذا المتحف محفوظ قصة كل دراسات منطقة ديوري بينار، وخصوصا بحوث رون وايت واكتشافاته. رون وايت لم يكن عالم آثار أو جيولوجي، بل كان طبيبا وشخصا ذو عزيمة. كان عمره 27 عاما عندما قرأ في الصحف عام 1959 عن الاكتشاف، وأصبحت فكرة ديوري بينار راسخة في مخه، وكان على يقين بأنها سفينة نوح بسبب العديد من الانفجارات البركانية. وايت كان متأكدا بأن سفينة نوح لا يمكن أن تبقى في مكانها على جبل أرارات، لذلك كان المفروض البحث في منطقة أخرى. في خلال تقديم بحوث رون وايت لنتفق بأن ديوري بينار هي سفينة نوح. نحن لن نؤكد بأن ديوري بينار هي سفينة نوح. بعد اطلاعه على اكتشافات ديوري بينار بعد 17 عاما تمكن رون وايت لأول مرة من التوجه إلى تركيا وإلى مدينة بايازيد حيث كان جبل أرارات وديوري بينار الاثنان قريبان من بعض. سكان بايازيد أظهروا لرون وايت صخور كبيرة، ورافقونا نحن أيضا إلى نفس الصخور.
الصخور موجودة في قرية آرزيك، ودليلنا علاء الدين شرح لنا عن هذه الصخور، وحسب ما قاله رواية هذه الصخور نحن تعرفنا عليه من رون وايت وصديقه ديفيد فازلت. توجد منها 5 هذه الصخور أنقر، 4 متوجهة إلى المركز والذي يشرف على أرارات. فكرة جيدة. الناس أرادوا أن يفهموننا بأن هذه الصخور الأنقر جلبت من سفينة نوح. نعم، أن رون ذكر بأن هذه الصخور شبيهة بصخور الأنقر التي اكتشفت في قاع البحر الأبيض المتوسط، لكن هذه الصخور أكبر بكثير. هذه النوعية من الأنقر يسمونها الأنقر السابح أو العائم، ولها فتحات في الأعلى مخصصة لربط الحبال، حيث كانت تربط بجانبي السفينة وترمى في المياه. وعندما يرتفع منسوب المياه وسفينة نوح تريد الانعطاف، هذه الصخور تحافظ على استقرارها. الصخور كانت تتحرك بموازاة السفينة، وكانت تحافظ على موازنة السفينة خلال الأمواج العاتية. الأنقر السابح ليس الهدف منه لموازنة السفينة، بل للحفاظ على مسير السفينة باستقامة، لأن صدقوني مثل تلك السفينة الضخمة لا يمكن أن يسيطر عليها أي رجل مهما كان قويا بواسطة المقود حسب التكنولوجيا الموجودة في تلك الفترة، لأن تلك السفينة لا يمكن أن يكون لها مقود. الأنقر السابح استخدم قديما في السفن، وأن سكان القرية يعتقدون بأن هذا الأنقر استخدم في سفينة نوح. أنتم تعتقدون أن هذه الأحجار استخدمت في سفينة نوح؟ نحن هذا ما سمعناه، بأن هذه الأحجار كانت موجودة في سفينة نوح. على هذه الأحجار منحوتة 8 صلبان، وهناك معتقد بأن هذه الصلبان تمثل نوح وعائلته. نحن كنا منشغلين جدا بأشكال هذه الأحجار ورواياتها. فجأة ظهر شابا بدأ عليه الانزعاج وبدأ يصرخ ويتكلم باللغة الكردية مع دليلنا، وأننا لم نفهم ما يقوله، لكن من أسلوب كلامه وملامحه علمنا أنه كان منزعج جدا. وقال لمرشدنا: لماذا لا تصطحبهم إلى قريتنا أيضا؟ وبصق على أحد الصلبان وربط حصانه بالحجر وحاول التقرب منا. كل هذا كان غير متوقعا. نحن لم نفعل شيئا، هم بادروا الاقتراب منا. استمر الجدل لفترة، ونحن قررنا أن نتوقف من التصوير والابتعاد من هناك. بعد قليل حضر مسؤول القرية، هو الصديق مرشدنا علاء الدين، وغضب على الشاب وقال له: سأخبر والدك بهذا التصرف. الشاب خاف وابتعد بحصانه، وبعده قالوا لنا بأنه مجنون وهو مريض نفسيا، لكن في البداية أهل القرية كانوا مستمتعين. عندما شاهد رون وايت ولأول مرة على اكتشاف ديوري بينار، قال بأنه شبيه جدا ببقايا السفينة، وللوصول إلى الحقيقة كان من المهم جدا إزالة طبقة التراب العليا. في عام 1977 طلب رون وايت موافقات رسمية من الحكومة التركية لإجراء البحوث والتنقيبات، والنتيجة كانت سلبية. وفي هذه الأيام أيضا يمكن القول بأن الحكومة التركية غلقت كل الطرق أمام الباحثين والسواح. عندما كنا في متحف ديوري بينار وكنا واقفون فوق التل وننظر إلى المشهد، أصبحت لدينا الرغبة للنزول إلى الأسفل للمسه وتصويره. لكن هذه المرة مرشدنا قال لنا بأنه ممنوع،
وأرانا المرصد العسكري الذي أمامنا وحذرنا، وقال احتمال أثناء النزول يرموننا أو يعتقلوننا. ففكرنا بما أنه يمنعوننا إذن هناك شيء مخفي. فريقنا التصويري كان يتكون من المدير والمصور وفتاة واحدة صاحبة الفكرة، فاقترحت أن تنزل لوحدها متأكدة بأنهم سوف لن يطلقوا النار عليها ومن الصعب أن يعتقلونها. لكن الرجال قرروا أن لا يعرضوا حياة مؤلفة الفيلم للخطر لأنهم في حاجة لها، فكان من المهم أن يبقى أحدهم فوق لتقديم المساعدة فيما لو اقتضت الحاجة. فنزلوا المصور هاغو وآرمينيه. آرمينيه المفروض عليها أن تتحذر باعتبارها سائحة وكانت قد دخلت في مكان خاطئ. أما المصور هاغوب كان المفروض جهد الإمكان أن يبدأ بالتقاط الصور ودراسة نموذج يوري بينار، ولحسن الحظ كل شيء انتهى على ما يرون. وبسبب مغامراتنا والمخاطر التي تعرضنا إليه أنتم أيضا أصبح بإمكانكم أن تشاهدون عن قرب ما شاهدناه نحن. عام 1978 علم رون وايت من خلال الأخبار بأن هزة أرضية ضربت شرق تركيا، وعندما شاهد رون منطقة يوري بينار بعد الزلزال انصدم. كل الدمار كان يذكر بحطام السفينة. الزلزال لم يكن قد أدى المنطقة، بل بالعكس كان قد أزال طبقات التراب وأبرز حافة السفينة وأعطاه المشهد الذي ترونه الآن. الزلزال أحدث شقا آخر على طول السفينة، مما أتاحت الفرصة أمام رون لأن يأخذ عينات من الشق، ولأغراض المقارنة أخذ عينات من الجوانب أيضا. أثبتت الفحوصات بأن العينات التي أخذت من الجوانب تحتوي على 1.88% كربون، أما العينات التي أخذت من الشق تحتوي على 4.95% كربون. ما زال كان من المهم جدا عدم إيذاء المنطقة التي تجري فيها البحوث أو التنقيبات، لذا قرر رون صنع جهاز وأداة معدنية يستخدم في بحوثه. واستنادا لاستنتاجاته استبعد رون على أن تكون جوانب السفينة وعلى طولها مغطاة بشبكة معدنية. المكان الذي كان الأداة تتذبذب فيها كان رون يضع مكانه أحجار، وبعدها قام بتوصيل شريط أبيض بين الأحجار، وبعد الانتهاء حصل على شكل السفينة من خلال الشرائط الموصلة بين الأحجار. من خلال الكشف تمكن رون من مشاهدة السفينة بأعماق مختلفة. على شاشة الجهاز ظهرت صورة السفينة الضخمة. استنادا إلى نظرية رون، السفينة في السابق كانت مستقرة في السفح العلوي للجبل، وبعدها وبواسطة تيارات الحمم البركانية انزلقت متكية على جنبها للأسفل. الأجزاء المتعرضة للتيارات المائية كانت ناعمة. كما يفترض رون نظريا بأنه بعد فترة البراكين المتواجدة في الغرب ثارت، وكميات الحمم الكبيرة وصلت إلى السفينة وخلعت الجزء العلوي وانزلقت مع الحمم إلى الأسفل. بعد بحوث رون ب10 سنوات، وفي ديسمبر من عام 1986 أعلنت الحكومة التركية رسميا بأن النموذج الشبيه بسفينة نوح هي فعلا سفينة نوح. الافتتاح المهيب كان في 20 يونيو من عام 1987. تم التباحث هناك حول الصور الموجودة في مركز السياحة. بما أنه كل شيء مكتشف كان حديثا للناس، لذلك ترجى المحافظ من رون بشرح وعرض ما مخفي تحت الأرض من خلال جهازه للصحفيين. قرر المحافظ ليكون فريق التصوير الأمريكي بعيدا عن الموقع لعدم تصوير عملية الكشف والشرح. سمح فقط الاقتراب المصور التركي وبعض العسكريين وبعض الضيوف. لماذا تصرف هكذا؟ غير معلوم، هذا موضوع شك. أثناء الفحص فجأة لاحظ رون أن الجهاز سجل شيئا غريبا، فأمر المحافظ أحد الجنود
ليقوم بحفر المكان التي أشار إليه رون، فإذا بقطعة خشبية متحجرة متوسطة الحجم أخرجوها من الأرض. كل الحاضرين كانوا مرتبكين، فقال المحافظ لرون أن يأخذ القطعة الخشبية إلى الولايات المتحدة لغرض إجراء الفحوصات المختبرية عليها. هذه المراسيم عرضت من خلال كل القنوات التركية. سلم رون القطعة الخشبية المتحجرة إلى إحدى أفضل المختبرات الأمريكية، وكان من المهم التأكد إن كانت تحتوي فيها على كربون عضوي أم لا، أي هل هي حجرة أم خشبة متحجرة. الفحوصات أثبتت بأن مكونات الكربون العضوي فيها أكثر ب100 مرة من الكربون الغير عضوي. لم يكن رون أول من اكتشف تلك المنطقة، لكنه الأول والوحيد من اكتشف وحدد منطقة يوري بينار هي بقايا سفينة نوح. هكذا يعتقدون الأغلبية، لأن إثباتاتهم قيمة جدا بحيث بإمكانهم من إقناعنا بأن بقايا يوري بينار هي بقايا سفينة نوح. من تلك الإثباتات مثلا أسماء تلك المناطق المأهولة تشير أما إلى الطوفان العالمي أو إلى قصة سفينة نوح. احتمال هذه من باب الصدفة، وإن كانت غير صدفة فإن كثير من مناطق أرمينيا التاريخية لها نفس الأسماء، حتى في إيران وفي الشرق الأقصى لها نفس الأسماء. ففي هذه الحالة هل هناك من يثبت لنا أيهما الحقيقة؟ إثبات آخر مهم: عندما أعلنوا يوري بينار على أساس أنها سفينة بدأ الناس بالتفكير إذن يجب أن يكون جبل جودي بالقرب من هنا. على كل حال، من المدهش كيف بإمكان السفينة طولها 157 مترا من الانزلاق نحو الأسفل لمسافة عدة كيلومترات مرورا فوق التضاريس الأرضية القاسية دون أن تتكسر. بالرغم من أن منطقة يوري بينار أعلنت من قبل الحكومة التركية باعتبارها سفينة نوح، إلا أن العديد من العلماء الأتراك على يقين بأن يوري بينار هي تضاريس جغرافية. هم يجزمون علميا بأن سفينة نوح هي الجزء العلوي فقط، والذي انزلق للأسفل مع الحمم البركانية واستقر في مكانه الحالي، أي هذه تعتبر معجزة طبيعية وليست من صنع الإنسان. والعديد من علماء العالم يؤيدون هذه النظرية ويعتبرون هذه المنطقة منطقة سياحية بحت. لنعتبر الآن رون كان على حق، وأن يوري بينار هي فعلا سفينة، لكنها ليست سفينة نوح. ما زالت سفينة نوح كانت مغطاة من فوق وكانت تشبه غواصة، ولكن هذه تشبه سفن المحيطات القديمة. إن كانت هذه سفينة ولكنها ليست سفينة نوح، إذن من أين ظهرت؟ على هذا السؤال يجيب فيلي ميلينكوف الذي سجل اسمه في كتاب غينيس المتخصص ب99 لغة بمشاهدته لصور المنطقة. تذكر بأنه قرأ حول هذا الموضوع في أحد مكتبات براغ في كتاب مكتوب منذ القرن الثالث قبل الميلاد بخط يد مؤلف غير معروف، مكتوبة فيه بأن نوح كان قد شاهد سفينة أخرى حجمها كحجم سفينته عائمة أثناء الطوفان، وكان على أمل بأن شخص آخر كتب له أن يحيا. صعد نوح على تلك السفينة إلى أنه لم يجد فيها أحدا. هناك شخص آخر يعطي دليل بأن سفينة نوح لم تكن وحدها: العالم الروسي أندري بولاكوفا، فهو تمكن من قراءة الكتاب المقدس القديم في أحد أجزائه يتحدث عن السفينة الثانية. ذلك الكتاب متواجد في روسيا ومحفوظ بشكل سري، ومن المحتمل أن السفينة التي عثر عليها رون هي السفينة الثانية. في تلك الحالة أين هي السفينة التي شاهدوها الطيارين الروس فوق جبال أرارات عام 1916؟ الطائرات الروسية كانت تحلق فوق جبال أرارات وتراقب تحركات الجيش التركي، وفجأة الليفتنانت روسكوفنسكي شاهد بحيرة متجمدة فوق جبل أرارات، وعندما اقترب أكثر شاهد في البحيرة المتجمدة نصف سفينة غرقانة. فيتصل كابتن بسان بطرسبرغ ويخبرهم باكتشافه لإرسال مجموعة من المهندسين لإجراء الفحوصات فوق الجبل.
تطلب الأمر شهرا لوصول الفريق إلى السفينة. أخذوا عدة صور وأجروا الفحوصات ورسموا شكل السفينة وأرسلوا النتائج لإجراء بحوث خاصة. وبعد ذلك نيكولا الثاني وبسبب ثورة عام 1917 لم يستلم نتائج البحوث. ولاحقا طبعت في إحدى الصحف شهادة أحد أعضاء فريق الاستكشاف، واستنادا إلى روايته السفينة كانت تحتوي على مئات الغرف الصغيرة والكبيرة. الغرف الكبيرة كانت جدرانها كالأقفاص، كانت صنعت لحيوانات أكبر من الفيلة ب10 مرات. وبقية الرواية كانت تتحدث عن الحضارة المتطورة. بالنسبة لفريق استطلاع القرن السادس عشر هناك خلاف، هل هم فعلا ذهبوا إلى أرارات أم لا؟ نحن بعد أن بحثنا ودرسنا لمدة 20 عاما حياة أناستاسيا ابنة نيكولاي الثاني، والتي كانت الناجية الوحيدة من أفراد العائلة المالكة الروسية، فهي روت بأنها شاهدت الصور التي التقطت عام 16 بأن فريق استطلاع والدها فوق جبال أرارات عثروا على سفينة نوح، وكان لديه صليب مصنوع من خشب سفينة نوح. القرن الثالث قبل الميلاد إلى القرن الثاني عشر بعد الميلاد، كتب الراوي البابلي بيلاسوسر 275 قبل الميلاد بأن سفينة نوح البابلية لحد الآن يمكن مشاهدتها على جبال أرمينيا، وكانوا يقتطعون منها مادة الصمغ ويستخدمونها كمضاد للسموم أو كتعويضة. وشهد أيضا نيكو غايوس الدمشقي في القرن الأول قبل الميلاد، ماركو بولو في القرن الثالث عشر، والكثير كثير جدا غيرهم. في كاتدرائية إتشمياتسين محفوظة الآن إحدى القطع الأثرية المقدسة الاستثنائية. هي عبارة عن قطعة خشبية ليست كبيرة، جلبها الأسقف هاغوب مدبيسي في عهد القديس كريكور المنور. الأسقف هاغوب مدبا يحلم بأنه يكلف ليذهب ويجلب قطعة من خشبة سفينة نوح، وبذلك يحاول الأسقف هاغوب عدة مرات لصعود جبل أرارات، إلا أنه كان يتعب ويرهق وينام، وينهض ويستمر بالبحث إلى أن الملاك يقدم له القطعة الخشبية التي حاليا متواجدة في متحف كاتدرائية إتشمياتسين. من الواضح لنا بأن أول صعود إلى جبال أرارات كانت عام 1829 ميلادية من قبل البروفيسور الألماني فريدريك باروت. وقبل صعوده الجبل فهو زار أرمينيا وعرض عليه في إتشمياتسين الصليب المصنوع من خشب سفينة نوح. الأسقف هاغوب بن دبا هو الذي جلبه منذ عام 318 ميلادي. بعد ذلك زار دير القديس هاغوب الواقع على ارتفاع 2100 متر في قرية أغيوري على السفح الشمالي الغربي لجبل أرارات، والذي كان قد بني قبل 800 عام. كتب البروفيسور الألماني في مذكراته بأن الرهبان هناك عرضوا عليه آثار كثيرة كانت قد صنعت من خشبة سفينة نوح. وبعد مرور 19 عاما وتحديدا في عام 1840 ينهار الدير وكل سكان قرية أغيوري بسبب الثوران البركاني لجبل أرارات، ونتج عن الثورة البركانية وادي عميق سمي باسم القرية وادي أغيوري. باروت لم يبحث عن السفينة ولم يتمكن من العثور عليه، لكنه ترك أثره في عالم الحفريات وانتصر على المانع الذي كان يمنع سكان المنطقة من الصعود على الجبل. وهكذا باروت فسح المجال أمام المستكشفين والباحثين القادمين. في بايازيت اصطحبونا إلى قرية فوق جبال أرارات على ارتفاع 2000 متر. سكان المنطقة يسمونها غورهان. على الأرض كانت متناثرة الصلبان الحجرية مزخرفة وأحجار قبور، وعلى حافة الوادي وعلى بعد مئات الأمتار كانت متناثرة آثار الأماكن السكنية، والتي كلها كانت مسودة ورمادي، كأنما هذه المدينة كانت قد عبرت من خلال نار جهنم. كانطباع أولي يظهر أمامك كأن
بعد حريق هائل أمامك روما القديم، ومتناثرة أحجار سوداء. غير واضح هل كانت الحجارة تتكلم أم الأرواح التي تسكن فيها كانت تبحث عن بيوتها. سكان غورهان كأنما كانوا يعيشون في مقبرة كبيرة ولم يشعروا بعدم الراحة مطلقا. دليلنا السياحي علاء الدين الذي روى لنا قصة الأحجار السابحة أنقر السفينة الآن يحدثنا عن قرية الأشباح هذه، وعن ذكريات أجدادنا من الأرمن القدماء الذين كانوا قد سكنوا هنا. من الممتع والغريب أن تستمع إلى الغرباء عن قصصك الشخصية. المواطنون كانوا يضعون هذه الأحجار فوق القبور من جهة الرأس، وكانوا يؤمنون بأن المتوفي سوف يشرب من المياه المتجمعة هنا. هم كانوا يؤمنون بالحياة ما بعد الموت. نعم، هذه شبيهة بالثقافة الكلدانية وثقافة أوراردو. وهل السواح يأتون هنا؟ نعم، دائما. مثلا أنا هذه السنة 2 أو 3 مرات جئت إلى هنا. وماذا تروي لهم؟ أنا أروي لهم بأن هذه كانت مدينة أرمنية، وقبل 100 عام كان يقطنها الكثير. وعندما غزت القوات الروسية هذه المناطق، الكثير من الناس هربوا، والقسم الأكبر مات، والقسم القليل ما زالوا يعيشون هنا. كان هناك أيضا آثار كنيسة قديمة. هو لا يعلم اسم الكنيسة، نحن لسنا متأكدين، لكنه على الأرجح هي بقايا كنيسة القديس هاغون. والقرية هي أغيوري، المكان الذي زاره البروفيسور الألماني فردريك باروت. في صيف عام 1883 اهتز جبل أرارات بسبب عدة زلازل، ودمرت عدد كبير من القرى. ممثلي الحكومة التركية مع البريطانيين هرعوا إلى المنطقة المنكوبة لتقديم المساعدات. وفي تلك الأثناء فجأة عثروا على بناء خشبي كبير حيث كان قد برز من الجبل. دخل الفريق داخل البناء، وفي الوهلة الأولى توقفوا خوفا من أن يهدموا البناء عليهم. لنقول بأن شهود سفينة نوح موجودين في عصرنا أيضا. على كل حال هم هكذا أعلنوا. في 5 يوليو عام 1955 المستكشف الفرنسي المشهور فرناند نافارا دخل التاريخ، وأصبح الرجل الأول في عصرنا الذي عثر فوق جبال أرارات على قطعة خشبية قديمة ومصممة وطولها 1.50 متر سنتيمترا. أول تسلق للجبال نافارا نفذه عام 1952 مع 5 أشخاص. الشاب الكردي اصطحبني إلى سفينة نوح. حاولت جاهدا لأصل إلى السفينة، لكنني لم أتمكن. في حينه لم أتمكن من العثور على السفينة، لكني شاهدت تحت طبقات الثلج اللامع آثار قطع سوداء. علمت بأنني يجب أن أعود لأكتشف ما هو هذا. وفي عام 1955 عاد فرناند للمرة الثانية إلى أرارات مع ابنه رافائيل. كانت سنة حارة. علمت أنه لو كتب لي أن أعثر على السفينة، إذن هي هذه اللحظة المناسبة. هذه المرة رافائيل هو من شاهد قطع الآثار على ارتفاع 4000 متر بين الثلوج في عمق الوادي. نزل نافارا في الشق المفتوح بين الثلوج. الخشبة كانت يمكن مشاهدتها بسهولة، لكنها كانت متحجرة بين الثلوج على ارتفاع 4000 متر.
تمكن نافارا من العثور على كمية كبيرة من الخشب لا يمكن لهذه الأخشاب أن تكون قد تزايدت فوق الجبل. هذه الأخشاب خضعت لاختبارات في 3 مختبرات، جميعهم حددوا تاريخها لنفس الفترة الزمنية 5000 سنة قبل الميلاد. أول شهادة في العصر الحديث واحتمال الأكثر ممتعا تتبع لكيبورغ هاغوبيان، والتي نشرت لأول مرة عام 1970، علما أنها كانت قد حدثت منذ فترة أبعد. كيبورغ هاغوبيان كان من مواليد مدينة فان، واستنادا إلى روايته في عام 1908 عندما كان طفلا عمره لا يتجاوز 11 عاما، اصطحبه خاله إلى قمة جبل أرارات، فصعدوا إلى الأعلى إلى أن وصلوا إلى مكان له شبه بسفينة ضخمة مستقرة فوق الجبل بين الحجار، وقسم منها مغطاة بالثلوج. كيبورغ الصغير في البداية اعتقد بأنه بيت مبني من الحجر، عندما أخبره خاله بأنها مصنوعة من الأخشاب، حينها علموا بأن التي أمامهم هي سفينة نوح. تلك كانت لها قياسات ضخمة وحجمها أكبر من أكبر البنايات التي شاهدتها بحياتي. خالي رفعني وصعدت إلى ذلك البناء. أهلي كانوا قد روا لي قصة سفينة نوح، وأنا علمت أين أنا واقف الآن. وجدت فوق السقف فتحة كبيرة، اقتربت منها ونظرت فيها على أمل أن أشاهد شيئا، لكنها كانت مظلمة، فقبلت السقف لأنني تمكنت من الوصول إلى هنا. حاول خال كيبورغ أن يقتطع قطعة خشبية من السفينة، لكنه لم يتمكن لأنها كانت صلبة كالحجر. وعندما عاد هاغوبيان إلى القرية وروى ما اكتشفه لأصدقائه، أجابوا: نعم، نحن أيضا كنا قد شاهدنا السفينة. بعد حرب الإبادة الأرمنية هاجر هاغوبيان إلى الولايات المتحدة، وهو أول مرة روى روايته لعلماء الآثار. كان عمره 80 عاما. كيبورغ هاغوبيان كان مريضا، وبعد فترة قصيرة توفى، وبعدها استمرت التنقيبات من قبل عدة فرق وحسب الشروحات. السفينة كانت ضخمة وبشكل مقطورة بدون نوافذ وبدون أبواب، وقالوا بأن السفينة بأكملها مغطاة بالثلوج. ألفريد لي قضى وقتا طويلا مع هاغوبيان ليستعيد ذاكرته حول السفينة. على الأرجح هاغوبيان نفذ صعوده على الجبل بعد ذوبان الثلوج دام 400 عاما، لذلك تمكن من مشاهدة السفينة بأكملها. هو تمكن من مشاهدة هذه الحواف والنافذة الوحيدة، وكان بإمكانه من مشاهدة لونها ونوعيتها. أعمال البناء كلها كانت منفذة بشكل دقيق. الشيء الذي شاهده ليس مصنوعا من الحجر، بل منشأ خشبيا من قبل الإنسان. في يومنا هذا احتمال ممكن أن تشاهد السفينة بشكل آخر، واحتمال كبير توجد شواهد كثيرة السفينة مشطورة إلى قسمين، والآن لها هذا المشهد. في عام 1987 دققت أرشيفات الحالة الجوية للفترة التي ذكرها كيبورغ هاغوبيان، والأشياء التي ظهرت كانت مدهشة. من 1901 إلى 1904 عندما كان هاغوبيان فوق الجبل، درجات الحرارة فوق جبل أرارات كانت مرتفعة جدا. في خلال الحرب العالمية الثانية وأثناء تواجده بتركيا، تعرف على شاب واتفق معه أن يريه سفينة نوح، فقال لي بأن في هذه الفترة من السنة لا يمكن أن تشاهد السفينة، لكن لو عدت بعد فترة أخرى سأصطحبك إلى السفينة. لكن أنا لم أكن أتمكن من العودة مرة أخرى، فبعد أيام عاد لي وقال: هيا بنا، سأصطحبك الآن. كل المتسلقين كنا مربوطين بالحبال. أنا بعمري لم أكن متعبا ومبللا كما كنت وقت تسلقنا لجبل أرارات.
أنا شاهدت السفينة أنها كانت مدفونة بين الثلوج. لا يمكنني أن أعبر لكم عن شعوري في تلك اللحظة، لكنها كانت تشبه لصدمة كبيرة. إيد بهلينغ. رواية إيد بهلينغ جاءت من منتصف سبعينات القرن الماضي، حيث يقول: عرضوا علي سفينة نوح خلال جولتنا بطائرة في تركيا. أحد الأتراك اصطحبني إلى السفينة، قال لي إن خالي الأكبر يعلم أين مكان السفينة. في البداية أنا شككت بمصداقيته، لكن قادني فضولي الاستكشاف. صعدنا جبل أرارات، وصعدنا تلالا ووديانا، والعجوز كان يعلم أين هو ذاهب. أنا كنت متعبا ومستبردا، فقلت في وقت قصير: إن لم أشاهد السفينة فأنا سأعود. بعد قليل التفت إلي وأشار إلى شيء أسود وقال لي: ها هي السفينة. أنا نظرت إليها وشاهدت سفينة ضخمة مثل ما يرسمونها بالصور أو تشاهدها في الأحلام. الدكتور أحمد علي أرسلان، رئيس تحرير جريدة تركيا في واشنطن، وهو يعرف أرارات أكثر من غيرهم. أنا وصلت إلى قمة جبال أرارات أكثر من 50 مرة. في عام 1989 ذهبت إلى الجهة الشمالية لجبل أرارات من الجهة العليا لوادي أغوري. ذهبت لأدقق المنطقة التي التقطت صورها من قبل الطائرة الأمريكية. فجأة وعلى مسافة 100 خطوة شاهدت منشأ خشبيا وكان شبيها بالسفينة. أنا على يقين وبدون أدنى شك أن ما شاهدته وصورته كانت سفينة نوح. في السنوات 20 الأخيرة العديد من الكتب والمستمسكات كانت تشير إلى أن مركز البحوث أو المخابرات الأمريكية لديها العديد من الصور لسفينة نوح ملتقطة من الطائرة، لكن المركز لم يعلن عنها بشكل رسمي مطلقا. داك وولف، مؤلف كتاب سفينة نوح الحقيقية، في عام 1948 أنا شاهدت في الولايات المتحدة الأمريكية الفيلم الذي صوره القوات الجوية الأمريكية أثناء تحليقها فوق جبل أرارات، يبين الأثر الكبير الشبيه بسفينة ضخمة، والتي كانت تختلف كليا عن الثلوج المحيطة بها. جورج فينغهامر، طيار في القوة الجوية الأمريكية: نحن نعلم بأن حكومتنا لديها صور حول منطقة سفينة نوح، ولديها أيضا صور ملتقطة من الأقمار الصناعية ولم يعلنوا عنها. نحن نعلم هم لم ينشروا تلك الصور لأنهم يخافون أن تنكشف تكنولوجيتهم الاستخباراتية. في عام 1982 وحسب قانون حرية المعلومات وبجهود أحد الأشخاص نشرت الصور. هكذا في أحد أيام الصيف المشمسة من عام 1949 وفي 17 من يونيو أقلعت الطائرة التابعة للقوات الجوية الأمريكية لالتقاط الصور من ارتفاع 4200 متر. فجأة اكتشفت الكاميرات جسما شادا شبيها بالسفينة ظاهر من بين طبقات الثلوج اللامعة. جسما شادا لأن الشيء المكتشف مطلقا لم يكن جزءا من الجبل. بعد نشر الصور المهندسين الجويين والمتخصصين من ذات الخبرات الطويلة أشاروا بأن الجسم كبير وممكن أن يرى بالعين المجردة، ومعظم الصحف العالمية أظهرت ردود أفعالها حول الاكتشاف. والشيء الأهم أن المنطقة التي اكتشفها نافارا كانت تبعد مئات الأمتار عن الجسم الغريب. بما أن صور البنتاغون التي التقطت عام 1949 لم تكن قد نشرت إلى عام 1982، إذن نافارا ما كان ممكنا أن يكون لديه أي معلومات عنها. ومنذ عام 1982 الظل المبهم
الموجود فوق جبل أرارات استلم اسم جديد، شذوذ أرارات. بعد الاستماع إلى شهادة كل الشهود ولد سؤال مهم: كيف ممكن للبعض أن يصلوا ويشاهدوا السفينة بسهولة في حين البعض بوسائل وتقنيات متطورة لم يتمكنوا من الوصول إلى تلك المنطقة؟ كأنما السفينة بين الحين والآخر تختفي. جون وانوينغ مستكشف جبل أرارات. هذه الصور التي التقطت عام 1986 تبين بأن القمة بأكملها مغطاة بالثلوج فوق جبل أرارات تحت تغييرات جوية، واحتمالية مشاهدة السفينة تصبح أكثر في شهر أغسطس وسبتمبر. وفي بعض السنوات ترتفع درجات الحرارة بحيث ثلوج القمة تذوب بأكملها تقريبا، وبهذا احتمالية مشاهدة السفينة تكون فقط في الأوقات الحارة. الفرق الاستكشافية التي ذهبت في الشتاء لاستكشاف السفينة احتمال عبرت من فوقها في الثلوج ودون أن تعلم. جبل أرارات لديه عادات قاسية ومتقلبة، يتغير مزاجه يوميا عدة مرات، تشاهد قمته مشمسا إلا أنه بعد دقائق يتغطى الجبل بالضباب وتبدأ عواصف تصل سرعتها إلى 100 كيلومتر في الساعة. وفي هذه الأثناء يتحول الجبل إلى مكان صعب وخطر بالنسبة للمستكشفين. الكثير من المستكشفين انتهت حياتهم في وديان أرارات. ريتشارد برايت: أنا بحثت في كل مراجع جبل أرارات وقصص الشهود، تقريبا 32 شهادة. نحن ممكن أن نختار ونقول أن كل تلك الشهادات زائفة، أو نقول نعم أن سفينة نوح أو سفينة ما فوق جبل أرارات. عندما رأى رب العالمين بأن الشر ازداد بين البشرية وكل شخص بدأ يبتكر وسيلة خاصة لإيذاء الشر، ندم على فعلته بخلق البشرية على الأرض وغضب كثيرا. قال الله لنوح: سأزيل من فوق الأرض كل شيء خلقته، من الإنسان إلى الحيوان ومن الزواحف إلى الطيور، لأنني ندمت بخلقي لهم. ولكن نوح كان أمام الله إنسانا صادقا وعادلا في زمانه، فقال الله لنوح: وصل نهاية كل البشرية لأن الأرض امتلأت بعدم مصداقيتهم، سأمحيهم والأرض أيضا. الآن تصنع لك سفينة بالأخشاب. السفينة تحتوي على أقسام، ومن الداخل والخارج تغطيها بالقطران. هكذا تبني السفينة ليكون طوله 300 غانغون وعرضه 50 غانغون وارتفاعه 30. تجعل السفينة تضيق تدريجيا بحيث يكون مقدمته غانغون واحد. تجعل باب السفينة من الجانب لتكون للسفينة طابق سفلي وطابق وسطي وطابق علوي. يبدأ البناء من الحسابات والخرائط وزمن، ومن ثم يتم اختيار الصاري، والذي هو أهم جزء في السفينة. في السفينة التي طولها من 25 إلى 30 مترا يجب أن يكون الصاري قطعة واحدة. ولكن في حالة السفينة الكبيرة ممكن أن يتكون من عدة قطع، وعلى الصاري يتم إيقاف هيكل السفينة
والفجوات بين الأخشاب تملأ بنوع خاص من الخيوط، حيث كانت تحصر بين الأخشاب، وبعدها يتم تسفيد السفينة لحمايتها من التعفن ومن الأحياء التي تتغذى على الأخشاب، ولمنع المياه من التسرب بداخل السفينة. بالنسبة للسفن الخشبية، مهما عملتها ستكون لها شقوق، وهذا شيء طبيعي، وعندما يتم إنزالها في الماء يتم تسرب المياه للداخل، وبعد تفريغ المياه الخشب يبدأ بالانتفاخ وتغلق تلك الشقوق. بالنسبة لسفينة نوح، كان من المفروض أن يكتمل بناؤه ما بين 80 إلى 100 سنة، فيما لو اعتمدنا على الكتاب المقدس حيث يقول بناه نوح وأبناؤه الاثنان، علما أن الحساب صعب جدا، ليس فقط حساب فترة البناء بل اختيار المواد، لأنه حسب حساباتي كان يحتاج إلى ما يقارب 500 متر مكعب من الأخشاب لبناء سفينة بحجم سفينة نوح. اختيار الأخشاب وحدها تستغرق من 5 إلى 6 سنوات إن لم تكن أكثر. لندقق في تفاصيل رواية الكتاب المقدس، الله بالتفصيل يصف شكل السفينة ويحدد أبعاده. طوله 300 جانجون، عرضه 50 جانجون، وارتفاعه 30. لكن ماذا يعني جانجون؟ أي وحدة قياس تعادل؟ وأين كانوا يستخدمون هذه الوحدة؟ وحدة القياس هذه كان يعرفها موسيس، وهي الوحدة التي استخدمها فراعنة مصر في بناء الأهرامات. الجانجون المصري يعادل 52.375 سنتيمترا. 300 جانجون يعادل 157 مترا. إذا طول السفينة كانت 157 مترا، وعرضها 26 مترا، وارتفاعها 15.7 متر. هنري موريس بروفيسور فيزيائي، الحسابات أشارت بأن السفينة في حالة انحناء أو أقل من 90 درجة ستعود إلى حالتها الطبيعية. السفينة كانت مثالية للأغراض التي بنيت من أجلها، وتقاوم الأمواج والرياح لمدة سنة. لكن هل كان بإمكان نوح من بناء هكذا سفينة ضخمة وقوية بدون تكنولوجيا متطورة؟ لبناء سفينة يجب أن تكون ملم بعلم الهندسة والفيزياء، وتكون حرفيا، تحتاج إلى عدد كثيرة، وتعلم كيفية التعامل مع الأخشاب وكيفية حنيها وربطها ببعض. وبصراحة تحتاج إلى معلومات كثيرة جدا. روجر أوكلاند، لو بحثنا بما تم بناؤه من صروح في الماضي سنلاحظ بأنه كلما ابتعدنا في الزمن للوراء كلما كان ما سنشاهده مدهشا. الأبنية التي بناها القدماء كانت متينة ومتكاملة من الناحية المعمارية، ولديهم حلول فنية. بإمكاننا أن نذهب إلى مصر القديمة ونشاهد الأشياء القديمة. انظر إلى هذه المرأة التي توفت قبل 2100 عام. انظر إلى جسمها، أنها محتفظة بجسمها بشكل متكامل، كلها بفضل معدات وأفكار القدماء. من كل هذا يتبين بأن القدماء كان لديهم التكنولوجيا الكافية بحيث تمكنهم من بناء سفينة بهذا الحجم. أنت مع كل أفراد عائلتك ادخلوا السفينة، لأني في كل البشرية وجدتك المؤمن الوحيد بي. من بين كل الحيوانات النظيفة تدخل معك 7 أزواج ذكر وأنثى، ومن بين الحيوانات الغير نظيفة تدخل فقط زوج واحد، ومن بين الطيور النظيفة أيضا 7 أزواج، ومن الطيور الغير نظيفة زوج واحد، ليحتفظ الجيل فوق الأرض. بعد 7 أيام سأصب مطرا لمدة 40 يوما و40 ليلة،
وسأمحي من فوق الأرض كل شيء خلقته. كل ما أمر به الله نفذه نوح. الكثير يسألون فيما إذا كان بالإمكان أن تسع السفينة لكل صنوف الحيوانات. اتضح نعم بالإمكان. مذكور في الكتاب المقدس بأن السفينة تتكون من 3 طوابق، ليكون في السفينة طابق علوي وطابق وسطي وطابق سفلي. كانت الحمولة الإجمالية للسفينة تقريبا 13,960 طنا، التي كانت تعادل 622 شاحنة أو 832 عربة قطار، لنعتبر أن في قطارات النقل الاعتيادية تستوعب 240 خروفا. إذا كان من الإمكان أن تستوعب السفينة 199,680 خروفا. بالنسبة للحيوانات كانت مخصصة أماكن خاصة حسب النوع والعائلة التي تنتمي لها. مثلا فصيلة القطط، النمر والأسد تنتميان لها. الحيوانات المتواجدة في السفينة تحتوي على جينات وراثية، بحيث من خلال التكاثر تمكنت من إنتاج الحيوانات المختلفة المتواجدة الآن. الأصناف المختلفة للكلاب كلها نتجت من الكلاب البرية. عدا هذا، كل الحيوانات التي دخلت السفينة كانت فراخ وليست الكبيرة منها، لأنها كانت هي المسؤولة للحفاظ على أصنافها. الفراخ كانت تشغل أماكن أقل من الكبار. اكتشف العلماء بأنه لو حسبنا زوج من كل نوع من الحيوانات كان المفروض أن تدخل السفينة 35,200 حيوانا، إضافة إلى ما ذكر في الكتاب المقدس 7 أزواج من الحيوانات النظيفة. توجد معارضة حول ما ورد في الكتاب المقدس، ألا وهو 8 أشخاص لا يمكن وحدهم من الاعتناء وتنظيف أقفاص كل تلك الحيوانات. من الواضح في حالات سوء الحالة الجوية يظهر ضعف وخمول عند الحيوانات. فحسب بعض المعطيات الضغط الجوي قبل الفيضان أكثر ب2 من الآن، ونسبة الأكسجين في الهواء كانت 30%. وكل هذه الظروف تقلل من الأفعال الحيوية للحيوانات، وأحيانا تنعدم بشكل مؤقت، ولذلك بالآخر تقل الحاجة للاهتمام بهم. لكن كيف جاءت كل الحيوانات إلى السفينة؟ ذكر في الكتاب المقدس بأنه يجب أن تحمل في السفينة من كل الحيوانات. الكثيرون يستغربون كيف كانت على الحيوانات أن تعلم بأنها يجب أن تأتي إلى السفينة. نحن نعتقد بأنهم بشكل غريزي شعروا بما سيحصل، وليحموا أنفسهم هم بحثوا عن مكان آمن فجاءوا إلى السفينة. هذا ليس غريبا، الكل يعلم بأن الحيوانات دائما تشعر بحصول الكارثة قبل وقوعها. لهذا السبب في قصة فيضان نوح لا يوجد أي شيء من غير تفسير من وجهة نظر العلوم الطبيعية. في حياة نوح بعمر 600 في 27 من الشهر الثاني انفتحت مياه الينابيع والشلالات، وتساقطت الأمطار لمدة 40 يوما و40 ليلة. في ذلك اليوم دخلوا السفينة مع نوح زوجته وأبنائه ال3 مع زوجاتهم، ومن ثم رب العالمين غلق الباب من خلفهم. على الكرة الأرضية استمر الفيضان 40 يوما و40 ليلة، بحيث غطت كل الجبال والمرتفعات العالية. مات كل شيء حي فوق الكرة الأرضية، وبقوا فقط نوح ومن كانوا معه. بقى الماء لمدة 150 يوما. إن كانت الكرة الأرضية تغطت بالمياه بسبب الأمطار المستمرة ل40 يوما كان موضع شك عند الكثيرين، وكانوا على حق. فمن قرأ الكتاب المقدس بعناية يعلم بأن الفيضان لم يستمر لمدة 40 يوما فقط، بل سنة كاملة. الأمطار كانت في بداية الكارثة، ومن بعدها انشقت العديد من الينابيع وانفتحت شلالات الأرض،
لو فسرنا معطيات الكتاب المقدس باللغة العصرية، هناك يتحدث عن العديد من الانفجارات البركانية الهائلة، وبسببها حصل شق بركاني هائل في الأرض اندفعت منه المياه من تحت الأرض. وحسب حسابات العلماء فإن قوة الانفجارات البركانية جعلت الأتربة والرماد والغبار تندفع من الشق بقوة بحيث وصلت إلى ارتفاع 20 كيلومترا، مما أدت إلى توقف تساقط الأمطار. وبعد توقف تساقط الأمطار استمر ارتفاع منسوب المياه لمدة 5 أشهر. إن المناخ ما قبل الطوفان كان مختلف عن المناخ ما بعده، وأن طبقة الغلاف الجوي كان مغطى بطبقة من البخار، مما كان يؤدي إلى تغييرات في حالة المناخ. أن مرور ضوء الشمس من خلال البخار وطبقات الغلاف الجوي كان ينتشر بسرعة متساوية ليصل إلى كل أطراف الكرة الأرضية. الحرارة المنبثقة من الأرض كانت تبقى في محيط الكرة الأرضية، وبمعنى أن سطح الكرة الأرضية كانت بيئة دافئة. الطبقة المائية كانت تقلل الإشعاعات المضرة، وبذلك كانت تطيل أعمار البشر والحيوانات، وبهذا يفسر وجود الديناصورات. في الحقيقة الديناصورات هي زواحف كبيرة، ومن علم الأحياء معلوم بأن الزواحف تستمر بالنمو طيلة حياتها، ولهذا السبب الزواحف بنموها لسنوات طويلة تتحول إلى ديناصورات. بعد أمطار 40 يوما الطبقة المائية فوق الكرة الأرضية اختفت، والأرض تحولت إلى منطقة غير محمية من الإشعاعات المضرة، مما عرض البشرية إلى الشيخوخة. نظرية أخرى مهمة أن آرارات في السابق لم يكن بهذا الارتفاع، لذا المياه الذي كان يحتاج لتغطيته كان أقل مما يحتاجه الآن. أن كارثة الطوفان لم تذكر فقط في الكتاب المقدس. الأساطير الآشورية والسومرية والبابلية وسكنت أمريكا الشمالية والجنوبية والأساطير الأفريقية والآسيوية كلهم يشيرون إلى هذه القصة. الطوفان حدث، الله تذكر نوح، رفع اليابسة وتوقف المطر، وغلقت الشلالات المتدفقة من باب الأرض، انسحبت المياه لغاية الشهر العاشر. اليوم الأول من الشهر 11 ظهرت قمم الجبال. في 27 من الشهر السابع رست السفينة فوق جبل أرارات. بعد 40 يوما فتح نوح نوافذه، أطلق غرابا، ولكن الغراب لم يعد إليه. ومن ثم أطلق حمامة ليرى فيما إذا انسحبت المياه من الأرض، لكن الحمامة عادت إلى السفينة لأنها لم تجد أرض يابسة. انتظر نوح 7 أيام أخرى وحرر الحمامة. الحمامة عادت إليه في المساء وفي منقارها غصن زيتون. علم نوح بأن المياه انسحبت من الأرض. انتظر نوح 7 أيام أخرى وحرر الحمامة مرة أخرى، لكنها لم تعد إليه. أن قصة طوفان نوح احتمال أكثر القصص المنتشرة في العالم. توجد أساطير مثلها في المكسيك وفي أمريكا الشمالية والجنوبية ومناطق كثيرة من الكرة الأرضية. قصة طوفان محفوظة في 3 كتب دينية مقدسة الأكثر انتشارا: المسيحية والبوذية والإسلام. الأقوام القديمة التي سكنت أمريكا الجنوبية والهنود يستذكرون أحداث الطوفان. قصة الطوفان مذكورة أيضا في كتابهم المقدس. عندما كان عمر نوح 601 سنة، في الشهر الأول واليوم الأول انسحبت المياه من الأرض. فتح نوح غطاء سفينته وشاهد بأن المياه انسحبت من فوق الأرض. 27 من الشهر الثاني نشف الأرض. قال الله لنوح: اخرجوا من هذه السفينة أنت وزوجتك وأولادك
وزوجات وأولادك، وكذلك كل الوحوش التي معك وكل الطيور والزواحف ليزحفوا على الأرض تكاثروا وازدادوا على الأرض. قال الله بعد الآن لا ألعن الأرض بسبب أخطاء البشرية، لأن أفكار البشر منذ الصغر في خدمة الشر. بعد الآن لا أسأل أي كائن حي كيف فعلت هذا. وما زال الأرض موجود فليستمروا بالتكاثر، البرد والحر، الربيع والصيف، النهار والليل. وعندما خرجوا من السفينة سام كام وهابيل، منهم بدأت البشرية. رفع الله قوس القزح في السماء وأكد عهده بالألوان السبعة. في 31 من مايو عام 2700 المنظمة الدولية لحماية البيئة نصب فوق جبل أرارات نموذج لسفينة نوح كرمز لحماية البيئة.